في مقطع اليوم راح نحكي عن أخطر 5 هاكرات على مستوى العالم. وراح نشوف كمان الأضرار الكبيرة اللي عملوها اللي خلتهم يصيروا أخطر هاكرات بالعالم. فمقطع اليوم راح يكون مقطع غريب من نوعه وراح يعجبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أخوكم أنا السيوف ومقطع جديد. بالجزء الأول من هذا المقطع طلبت منكم 100,000 لايك وأجيب لكم الجزء الثاني، وهي تقريبا الجزء الأول وصل 100,000 وهي يجيب لنا الجزء الثاني. فإذا ما شفت الجزء الأول يفضل إنك تروح تشوفه، لأنه حكينا عن 5 أشخاص والآن أخطر 5 أشخاص، فيفضل إنك تشوفه. وقربنا يا إخوان على 3 مليون، ضايل 30,000 أخ وأخت ونوصلها. فإذا مو مشتركين بالقناة اشتركوا تشرفونا، وزر اللايك هذا يطلع من نفسك إذا عجبك المقطع. وصحيح في شخص فادي جديد باليوتيوب، تمام؟ وهذا الشخص محتوى قناته قصص، لكن صدقوني قصص مو طبيعية أبدا، يعني قصص كل قصة أغرب من القصة اللي قبلها. كنا سمعنا عن ناس تعبد الشمس أو القمر أو النار، يا أخي البقر، بس إنه ناس تعبد لاعب كرة قدم، لا هاي قوية. دييغو أرماندو مارادونا من أهم لاعبين كرة القدم بالتاريخ، كثير من الناس يعشقون هذا اللاعب الأسطورة وبجميع أنحاء العالم، بس مجموعة معينة عشقت هذا اللاعب لدرجة العبادة. ما راح أحكي كثير، قناته راح تكون بالوصف، روح بنفسك وشوف القناة وصدقوني إنها راح تعجبكم. فروح اشتركوا عنده واكتبوا له من طرف مهند سيوف خليه ينصدم. واعتذر إني أطول عليكم بالكلام، بس هاي الدقيقة يعني هي الوحيدة اللي أحكي معكم بشكل مباشر، فشكرا لكم على دعمكم للقنوات اللي نجيبهم ونحط روابطهم بالوصف. واعتذر جدا طولت عليكم بالكلام، خلينا ندخل على المقطع. طيب الهاكر رقم 5 معنا واللي هو كيفن ميتنيك. هذا الهاكر يا اخوان كان هاكر مزاجي، وهسه راح تعرفوا ليش مزاجي. هذا الشخص كان تخصصه اختراق شركات مثل شركات الكمبيوتر، شركات الاتصالات والهواتف، عرفتوهن؟ يعني كان هذا تخصصه، يروح يسرق معلومات ويجي على الشركة وبيقول لها اعطيني مصاري عشان ما اسرب هاي المعلومات السرية. وابسط لكم الموضوع، مثلا شركة الكمبيوتر او التلفونات طلعت تلفون جديد، قبل ما يطلع التلفون يروح يسرق كل معلومات التلفون الجديد ويهددهم فيها، فهمتوا علي؟ فهذا الشخص شاف انه هاي الشغله مو مربحه، يعني قد ايه ياخذ 30-50 الف دولار، شاف اشي مو مربح، فقرر انه يتطور. شو يعمل؟ يروح يسرق ايميلات شخصيه ويشوف اذا فيها معلومات مثلا فاضحه او معلومات مهمه، يصير يهدد اصحابها ويطلب منهم مبالغ عاليه. المهم هذا الشخص باحد الايام وقع مع الشخص، وهذا الشخص اللي وقع معه مرتبه كبيره بالدوله. فهون مباشره هذا الشخص طلع قرار بالقاء القبض على هذا الشخص، ومو بس طلع قرار، لا صنف هذا الشخص انه رقم 1 باخطر هاكرز مطلوبين. فمباشرة الشرطة اشتغلت شغلها والقت القبض عليه، وانحكم 3 سنين، وبعديها طلع وصار يشتغل بالشركات ويساعد المواقع بحماية خوادمهم من الاختراق. ولسه هذا رقم 5. تعالوا خلينا ننتقل لرقم 4 واللي هو الهاكر أدريان لامو. طيب أدريان لامو يعتبر من أكثر الهاكر اللي شنع بالشرطة حتى قدروا يمسكوه. تقول لي ليش يا مهند؟ هذا الشخص ما كان زي أي هاكر من قبل. هذا الشخص كان ما بيشتغل ولا بيفتح الحاسوب غير بأماكن عامة للكمبيوترات. تعرفوا أنتم مقاهي تكون فيها كمبيوترات وهذا، هو ما بيفتح وما بيشتغل غير بالأماكن هاي عشان تصعب على الحكومة إنها تلاحقه. فعليا قد ما عجب بالحكومة، الحكومة نفسها سمته بالهاكر المتشرد، يعني هجماته تصير كل مرة من مقهى، متخيلين؟ وبعدين هجماته ما تكون على شركات صغيرة، لا عزيزي المشاهد، هذا الشخص اخترق شركة مايكروسوفت وشركة جوجل. يعني احنا ما بنحكي على شركات صغيرة، لا قاعدين نحكي على شركات عالمية. ومو بس اخترق شركات، هذا الشخص هرب 250 وثيقة، وهاي الوثائق كانت خاصة بحرب أمريكا على العراق وأفغانستان، واللي بعديها الهاكرز لقبوه بالواشي عشانه أفسد أو فسد عن دولته اللي هي أمريكا. طيب أغلب الهاكرات اللي حكينا عنهم من قبل يكون اختراقاتهم لشركات كبيرة أو أنظمة عسكرية، يعني ممكن تحكي عنهم إنه هذول مثلا مرسليتهم دولة أو شركة منافسة عشان تخرب شركة ثانية. لكن الشخص اللي بدنا نحكي عنه اليوم لا، ما كان مواضيع زي هيك أبدا. هذا الشخص اللي بدنا نحكي عنه الآن كانت كل سرقاته على مستوى الشخصي، يعني كان يسرق لنفسه وبس. واللي هو رقم 3 معنا واللي هو فلاديمير ليفين. فلاديمير ليفين بسنة 94 قدر إنه يخترق شبكة سيتي بنك، واللي هو بنك معروف بأمريكا، وسرق من هذا البنك 10 مليون دولار من حسابات العملاء
الوكلاء اللي بهذا البنك، يعني بالاحرى خرب بيت البنك. طبعا هو سكان بريطانيا والبنك بامريكا، فمباشرة اشتغل الانتربول الدولي والقوا القبض عليه ببريطانيا، ومباشرة بريطانيا بدون اي تبرير راحت سلمته امريكا، لانه كان راح يساوي يعني حرب بين الدولتين، وانحكم بالسجن بامريكا. وبعديها تم تتبع الاموال اللي سرقها، ورجع المبلغ كامل للبنك ما عدا كم من قرش، يعني تقريبا 400,000 ولا شيء بالنسبة ل 10 مليون، ورجعوهم وتعالوا خلينا نروح لأقوى هاكرين بمقطع اليوم. رقم 2 معنا واللي هو أسترا، واللي هذا الاسم الوهمي له، لأنه اسمه الحقيقي ما طلعوه ورفضوا إنه يطلعوه، ما أعرف شو السبب كان، لكن هذا الشخص كان صادم حتى بالنسبة للحكومات لما ألقوا القبض عليه. تعرفوا ليش؟ لأنه هذا الشخص كان معلم رياضيات، وكان عمره 58 سنة، والشرطة اليونانية قاعدة تتلاحق بهذا الشخص من سنة 2002 لسنة 2008، يعني 6 سنين هم يلاحقوا فيه. طبعا تعالوا خليني أصدمكم شو اللي عمله هذا الشخص اللي خلى الشرطة تلحقه 6 سنين. هذا الشخص يا اخوان سرق معلومات حساسة من الحكومة الفرنسية، وهاي المعلومات كانت لأسلحة لسه فرنسا قاعدة تطورها او قاعدة تعمل عليها. اجى هذا الشخص سرقها وباعها لبلد ثانية. متصورين ولا لسه مو متصورين؟ تعالوا خلينا اصدمكم، هاي المعلومات اللي باعها سببت خسائر لفرنسا بقيمة 350 مليون دولار. متصورين الرقم ولا لا؟ مبلغ جدا كبير. ففعليا هذا الشخص خرب بيت الدولة، وعشان هيك مخفينه اخفاء تام، يعني لا مطلعين معلوماته ولا اسمه ولا اي شيء غير المعلومات البسيطة اللي كانوا معطينا اياها، اللي الحكومة اصلا اعطتنا اياها او كتبتها عنه. خلينا ننتقل لرقم 1 معنا واللي هي الأنانيموس. الأنانيموس يا عزيزي المشاهد هي أكبر وأقوى مجموعة قرصنة بالعالم، وطبعا زي ما تشوفوا صورهم هي مجموعة يعني مخفية الهوية، يعني ما حد يعرف مين صاحبها ولا تعرف شكل أي شخص فيها ولا حتى تعرف عددهم، يعني عدد القراصنة فيها غير محدود. متصورين؟ طبعا لهم مقولة معروفة واللي هي سنقدم معوناتنا لمن يناضلون من أجل الحرية، حرية التجمع وحرية الاتصال، ونرى أن الحقوق المدنية أمر ضروري بالنسبة للشعوب لكي تبني المستقبل، لن نسامح لن ننسى احذرونا. هاي مقولتهم المعروفة، واتوقع كلكم تعرفوهم عن طريق قناعهم المشهور اللي تشوفوا له تصاميم واشياء. طبعا معهم هاكرز عرب كثير ضمن هاي المجموعة، ولما مسك حمزة بن دلاج وقفوا معه وشنوا هجمات الكترونية بوقتها، وعملوا حرب الكترونية على اسرائيل بال 2013، ولهم مشاكل كثيرة. تخيلوا باحد الايام اخترقوا الحكومة الصينية، متخيلين الحكومة الصينية، وبرضه اخترقوا الفاتيكان، اخترقوا مكتب التحريات الفيدرالي، يعني لهم اختراقات جدا مرعبة لو بدي اذكرها كلها ما راح نخلص. طبعا احد اهدافهم زي ما هم يحكوا انه يصير الانترنت والشفافية، انهم يسعوا لحرية الانترنت. كيف يعني حرية الانترنت؟ ما اعرف صراحة، ما اعرف شو المقصود فيها. وغير هيك اخترقوا ماستر كارد وسببوا لها خسائر الدنيا، واخترقوا امازون زمان كمان وسببوا لها خسائر هائلة. فزي ما قلت لكم المجموعة هاي تعتبر اخطر مجموعة بعالم الهاكر، والاخطر كمان زي ما قلت لكم انه عددها مو محدود، يعني ما حدا عارف كم عددهم. اتوقع في هيك يكون انتهى مقطعنا اليوم. اتمنى ان مقطعنا اعجابكم، لا تحرمونا من ضغطكم على زر اللايك، ولا تنسوا الشاب اللي قلت لكم عنه مستر عبيدة قناته راح تكون بالوصف، روحوا اشتركوا عنده واكتبوا له من طرف مهند لانه يستاهل. وانتظروني الخميس باذن الله، الخميس راح يجيكم مقطعين، مقطع بقناة الالعاب ومقطع بالقناة الرئيسية لعيونكم، فانتظروني الخميس. واذا تحب تتواصل معي حساب الانستغرام طالع قدامك تشرفني هناك، واترككم بحفظ الرحمن من هون ليوم الخميس، والسلام عليكم ورحمة الله.